بعد إهانته وإساءته للرئيس عبد الفتاح السيسي وانتقاده للموقف المصري الرسمي من أزمة سد النهضة، حيث خرج عن شعوره بطريقة غير متوقعة وأصدر تصرف بذيء عرضه للهجوم والانتقادات وقتها. انتشرت العديد من الأنباء خلال الساعات الماضية حول اعتقال الفنان إيمان البحر درويش، وذلك عندما فاجئ الفنان إيمان البحر درويش جمهور ومتابعيه عبر صفحته الرسمية بموقع التواصل الاجتماعي الفيسبوك، وكتب عليها: أشوف وشكم بخير وأترك لكم العيشة الكريمة التي لن تتحقق في ظل هذا الظلم والفساد الذي لن ينتهي أبدا، وسترون البركة التي سوف تهل عليكم من رب العالمين الذي لا يرضى بالذل والهوان. ولكن بعد الفيديو الصادم ليه حول أزمة سد النهضة، تقدم المحامي سمير صبري ببلاغ ضده للنائب العام، وكانت قضيته حديث الجمهور. وجه ليه المحامي في البلاغ تهمة التطاول على رئيس الدولة المصرية والتحريض على الفوضى، ولكن مؤخرا نفى مصدر أمني مصري خبر اعتقاله أو احتجازه بأكثر من جريدة أو موقع إخباري، وأشار إلى أنه لا صحة لما تداولته بعض المواقع والحسابات الإلكترونية من أنباء عن القبض على الفنان إيمان البحر درويش أو احتجازه، وكانت وسائل إعلامية مصرية أفادت باعتقاله. أما عن الفنان إيمان البحر درويش فهو خريج كلية الهندسة جامعة الإسكندرية، وهو حفيد فنان الشعب المصري الشهير سيد درويش، وتعرض مؤخرا لهجوم من قبل مؤيدي الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي، وذلك سبب رفض الأول ملف نهر النيل وسد النهضة الأثيوبي، ولكنه عاد ووجه كلامه إلى من سماها لجان وعصابات السوشيال ميديا. وخلال تصريحات للفنان إيمان البحر درويش قال إنها لن تدفعه إلى التنازل عن قول الحق حتى ينتقم الله منكم، وكان ليه رأي وتعليق حول تعامل السياسة المصرية مع مسألة تحلية مياه البحر، وسأل عما سيفهم من خبر كهذا، وقال: قريت خبر عن تكليف الرئيس السيسي الحكومة بتحلية مية البحر بعد المناورات وحماية النيل والهجص اللي بيضحكوا بيه على الناس. المشكلة الكبرى في الاتفاقية التي وقع عليها رئيس الجمهورية. لو أول مرة تشوف القناة من فضلك اعمل اشتراك وفعل الجرس.